مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم زينين. حبيت اشارككم اسوي لكم هاي الوردة الروزس اللي مصنوعة من الورق، وكلها نفس القياس، يعني ما بيها قياسات لا صغير ولا كبير. مجرد بس تابعوا الفيديو وراح تشوفون الخطوات كلش سهلة وكلش بسيطة، تقدرون تسوون مثلها. ولكم الفيديو. كل اللي تحتاجوه ورق الاستنساخ طبيعي، أي ورق، وهنا الجلو، وعندنا الجلو جان اللي نقدر نلزق الورد. ولكم الطريقة وانجوي ذا فيديو جايز. بالنسبة لهاي الفقرة لازم نلزق الورد مثل المربع بالضبط، مربع المربع لازم تلزقوه. كل ما يصير الورد كبير راح نبعد المربع من اللزق على مود يجي نفس القياس كل الورد من سطحية الورد. وتقريبا هنا أنا ما راح ألزقه بالضبط يكون مربع، راح أعيف شوية مسافة تكون أطول مثل المستطيل، على مود سطحية الورد يكون نفس المسافة، يبين نفس الشي. ولكم هاي الخطوة، شوفوا بين المسافة بالضبط. وهنا نقدر نلزق الورقة ورقة هسه، وناخذ المسافة اللي نريدها بالضبط هيجي. يعني انتو شطارتكم تفتهمون شلون نسوي الورد. ما راح ألزق ورقة على الورق، لا، راح ألزق ورقة وعلى الورد رأسا مثل هاي الخطوة. وهسه عندي هاي الفقرة ما راح ألزق الورد من داخل، راح أقلب الورقة على مود تبين الورد من الورق مفتوح، ونفس الحالة راح ألزق ورقة ورقة على الورد مثل هالطريقة. شوفوا يبين الورد، ورد الورق مفتوح، وينطي منظر روعة وجمال وجمال.
وحبايبي هسه هنا راح اغير تلزيق الورد. راح احطه بالزاوية، نلزق الورد بالزاوية بالضبط، ما راح اخليه بالمربع لانه راح يجي نفس القياس ونفس الشيء وما راح يطلع الورد حلو. بس لازم يكون الورد من كل اطرافه يبين الورد مفتوح. ولكم هاي الطريقة كلش سهلة. وهسه هاي الفقرة خلصنا من تلزيق الزاوية، لزقتهم 4 أوراق الزاوية، وهسه نرجع نلزق 4 أوراق اللوح بالمربع، مو بالزاوية، بالمربع. انتبهوا، فقرة راح تسووها بالزاوية وفقرة راح تسووها بالمربع على مود يكتمل يبين الورد كلش حلو. هنا انتبهوا، دا تشوفون شلون دا ألزق الورد، انتبهوا على مود تنطي السطحية الورد نفس الشي. وإلكم الفيديو حبايبي. ومن يكتمل الورد انتبهوا، دا تشوفون شلون دا ألزق الورد. أهم شي هذا الشي على مود يبين الورد مثل هذا الشكل لكم. وهنا راح نسوي خضار الورد. أكيد الورد ما راح يكتمل جماله إلا بالورق الأخضر اللي هو موجود على الورد. وهاي الطريقة لكم سهلة همينة وكلش بسيطة.
وهنا الفيديو خلص، وهذا المنظر اللي دا يبين تقدروا تلزقوا على الحائط. هذا الورد اللي ينلزق على الحائط. وإن شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسون شاركوا لي بالقناة، سووا لي إعجاب، وشكرا لكم، وشير فيديو وشوفوا للعالم إنه كيف يصنع الورد، كلش طريقة سهلة. وشكرا وباي باي، أحبكم.